بسم الله الرحمن الرحيم. هدفنا ال M4 الثلجية يا شباب، بنحط الأمنية ال M4 الثلجية. طبعا هي ال M4 الثلجية يعني عندنا، بس انه بدي اطلعها خاوة بالباكجات المجانيات. واول فتحة بحط اللايكات وال share. ما طلع لنا اشي. بسم الله الرحمن الرحيم. والفتحة الثانية ونقول بسم الله. الله اكبر، طلعت اللبسة شباب. شو هاي اللبسة؟ تعال نروح نشوف اللبسة. اترو؟ لا يا ربي، مستطيل. الله اكبر شباب، شوفوا اللبسة، شوف بابا ليبة. خليها شي بيقرف. وهاي بحط الشباب اللي واقفين معي على اللوبي وروح يسعد دينهم. طلعت لي اللبس الثاني. الله اكبر، طقم الحجة المتعفرة. تخيل يطلع لنا اشي مثل. طبعا الكلاسيك بيطلعش اشي يا اخوان. وهاي بحط جميع اللايكات والشيرات والحبشكلات. روح روح يا طويل العمر ورشينا حظك. ولا اشي، الله يشهد. وهاي بحط كل متابعيني على جميع المنصات التواصل الاجتماعي. روح. يا رب. والكلنفر الثلجية يا زلمة وينها؟ بسم الله الرحمن الرحيم. وهذا بحط خالتي. وهذا بحط خالة ربيع. بحط كل واحد بكتب تعليق ايجابي على هذا الفيديو. شوف، بسم الله الرحمن الرحيم. وهذا بحط عصوم بغيابه. وهذا بحط لانا وفاطمة بغيابهم. وهذا بحط جميع اصدقائي، يعني عشان ما اكونش نسيت حد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب ال M4 الثلجية. بسم الله يا غالي. كسر ايديهم. تعال نفتح الصندوق البربوري نكسر حظ يا شباب. نكسر حظ، نكسر حظ، نكسر حظ، نكسر حظ، wow نظارات شمسية. wow ايه ده؟ ايه في فتحات هون. بسم الله. طب هذا شو بدي فيهم؟ اعطوني اشي جديد. wow خودي، oh my God. خلصوا خلصوا، نرجع على صندوق الكلاسيك. بسم الله الرحمن الرحيم. بحط اترو، بحط رورو رو، بحط عبسي الغار. ولا اشي. يا الله، شنتين شنتين. بحط ماهركو بغيابه شباب. طب بحظي والله، حق حظي شباب، والله والله حق حظي، مع انه حظي سيء بس يعني نجرب. بسم الله. وهذا ال package لاخر 10 فتحات بحظ ربيع وابو ناصر ومين؟ خالد. بسم الله الرحمن الرحيم. يكسر ايديكم. ولا اشي على العين. والى هنا ينتهي تفتيح package السفاح لهذه الدقيقة. كنا حابين نجرب نطلع معاكم كل اشي، وطبعا ما شاف الفيديو اللي قبل هذا طلعت فيه ال AWM، روحوا شوفوه على السريع. و see you.